سبق لي نزلت واحد الصورة على هذا الثقب، الدار ديال الثقوب هذه. يعني قرأت بزاف ديال التعاليق كما كتشوفوا هنايا، يعني التعاليق بزاف والناس سولوني علاش الدور ديالو. كاين اللي فهم يعني ديك الثقوب يعني بالغلط، يعني شنو الدور ديالو، هذوك ماشي ديال التزييت ديال الماكينة. بزاف الناس طلبوا مني ندير الفيديو. شوف هاد التقابي هادو كيخدموا هاد الفيسات، بحال مثلا الفيسات هادو. يعني هنا كنثبتوا بعض الموجهات او القيدات ديال في الماكينة الخياطة، مثل ال guide هذا كما كتشوفوا، هذا ال guide ديال ourlet ديال التكفيف. هنا كنثبتوه في ديك الثقوب، هذا المسمار او البورغي هنا للتثبيت ال guide. بالنسبة للمواكن يكونوا جداد بحال هادو اللي عندهم la pompe ديال الزيت، يعني ما محتاجش نزيتوه مثلا من فوق بحال المواكن اللي كيكونوا قدام، بحال مثلا الماكينة سانجير، الماكينة ديال الدار، يعني داك اللي كنزيتوه مثلا في الثقوب ديالهم. اما الماكينة هذه هي راه كتزيت راسها براسها، يعني عند البومبا كطلع الزيت كتزيت الماكينة كاملة.